ببالك لما عندي هيك مهمة مقدسة اللي ببالك ماكو. زين. تمام. زين. سيد محمود المشهداني اللي اقترح عليه هذا الكلام هو الشيخ فالح الفياض. لا تخلونا نحكي تفضحونا. لا تخلونا ننشر غسيلنا القذر ونطلع ناس نشتغل تحت اوردرات فلان وعلان وبناء على صراعات. انتوا وصلتوا نفسكم. لا، احنا وصلنا لانه اكو ناس وسخين بهاي العملية السياسية، لانه التجار اقتحموها. انتوا اللي وصلتوا نفسكم. لا، مو احنا، التجار اللي جايين من اجل صفقات وطباعه وكتب وعقود وشركات وضراط وجبناء وعليهم 40 ملف النزاهة، يصيرون قندره عند اي واحد يامرهم من الشيعة. ليش؟ لانه عليهم قضايا وملفات، لانه يخاف يمشي بالشارع اذا ما يرضيهم يبوس ايديهم. انا ما احكي كل الحكي، انا دا احترم التزامي كشخص مخول من الشيخ خميس.